تشيكن كوردون بلو، تشيكن كييف أو تشيكن اسكالوب. بصراحة الثلاثة مغريين جدا وكتير طيبين، فمن شان ما كتير نتعذب ونحتار لأنه الخيار جدا صعب، شو رأيكم نغطس غطسة واحدة ونحضرهم الثلاثة مع بعض؟ رح فرجيكم الطريقة السهلة والسريعة لتحضير الكوردون بلو، الكييف والاسكالوب يلي أكيد إذا زبطت معي بتزبط معكم. عم بستعمل صدور الدجاج الخالي من العظم والجلد. طريقتي إذا بدكن طريقة سهلة وسريعة ومختصرة لحشي الدجاج، وهي بكل بساطة عمل فتحة صغيرة داخل صدر الدجاج، أو إذا بدكن عبارة عن جيب أو بوكيت. بس ننتبه إنه السكين لما رح ندخله داخل صدر الدجاج ما يخزق القطعة من الجهة التانية، وهيدي الطريقة بتخلي الحشوة محكمة جدا داخل صدر الدجاج ومش رح تطلع لبرا لما رح نقلي الدجاج بالزيت أو حتى إذا عم نحط الدجاج بالفرن. فمثل ما شايفين طريقة كتير سهلة سريعة، وفينا نحشي الدجاج بالحشوة اللي بدنا إياها. أما بالنسبة للإسكالوب أو البانيه، رح أقطع صدر الدجاج بالنص بالطول مثل ما شايفين، ليصير عندي قطعتين من الدجاج رقاق ومتساويين بالسمك. شو هي حشوة الكوردون بلو؟ هي عبارة عن جبنة وأي نوع من اللحوم المدخنة المبردة يلي بدكن إياها، أو اللي ما يعرف بالكولد كاتس. فعندي حبش مدخن، نوعين من الجبنة، وعملت خلطة ملح وبهار أو فلفل أسود مطحون من شان نكه فيه صدر الدجاج. من المهم جدا تمليح وتبهير أي نوع من اللحوم النية قبل ما نطبخها، كان لحم دجاج أو سمك. رح أوضع شريحة من جبنة الإيمانتال عليها شريحة تانية من جبنة الإدام، لأنه هول النوعين كتير بيدوبوا بشكل حلو. رح أوضع فوقهم شريحة من الحبش المدخن ولفهم على بعض بهيدي الطريقة لحديت ما يصير عندي شبه لفافة صغيرة، ورح أحشي فيها صدر الدجاج أو أوضع هيدي اللفافة داخل الفتحة يلي عملتها بصدر الدجاج. وشوفوا كيف ما بينت أبدا من الجهة التانية، الحشوة رح تضلها محكمة داخل صدر الدجاج ومش رح تطلع لما رح نقليها بالزيت. رح أتخلص من أي زيادات للجبنة وأتأكد أنه ما في أي حشوة طالعة لبرا وأنها محكمة جدا داخل صدر الدجاج. أما بالنسبة للتشيكن كييف، شو هو تشيكن كييف أو حشوة الكييف؟ هي عبارة عن زبدة منكهة بالأعشاب. عندي شوي من البقدونس رح أفرمهم فرم ناعم، ورح أضيفهم على 50 جرام من الزبدة يلي هي بحرارة الغرفة، ولازم الزبدة تكون طرية لنقدر نحركها مع الأعشاب. رح أضيف عليهم نصف ملعقة صغيرة من الملح ونصف ملعقة صغيرة من الأعشاب المجففة يلي ممكن تكون من اختياركم. عندي حص من الثوم، إذا ملاحظين أنا ما قشرت الثوم، رح أبرشه بس والقشرة منها لحالها بتطلع بكل سهولة. رح حرك الزبدة كتير منيح مع المكونات، ورح أوضع كمية الزبدة داخل الفريزر لمدة بتتراوح بين 5 إلى 10 دقايق بس لتتماسك وتسهل علي عملية التقطيع وحشي الدجاج فيما بعد. عندي ورقة من النايلون ورح أوضع بوسطها كل كمية الزبدة ولفها على بعضها ودخلها على الفريزر. على فكرة هيدي الزبدة فيكن تستعملوها كإضافة كتير طيبة على الستيك، غير انه رح نحشي فيها الدجاج ونعمل فيها كيف. طعمتها فعلا جدا جدا طيبة. ومن بعد ما لفينا الزبدة وضعناها بالفريزر، هيدي هي الزبدة يلي تجمدت وتماسكت معنا وصار طبعا تقطيعها جدا سهل. رح أجيب صدر الدجاج يلي حضرته مسبقا، طبعا رح ملح وبهر الدجاج مثل ما حكينا سابقا لأنه خطوة جدا مهمة، ورح أقطع شريحة من هالزبدة الطيبة المنكهة بالأعشاب وبالبقدونس،
ورح أحشي فيها صدر الدجاج. ممكن أوضع قطعة أو 2 أو حتى 3 بحسب انتو رغبتكن قديه بتحبوا كمية الزبدة تكون موجودة داخل صدر الدجاج، أو بكل بساطة قديش الدجاج بتحمل حشي. رح أتأكد إنه الحشوة دخلت جوا الجيب يلي عملناه، وإنها ما أبدا منا مبينة من الجهة التانية، وإنها محكمة جدا. وهلأ خطوة البانيه أو ثلاثي البيض والطحين والبقسماط. داخل طبق عندي بيضتين رح ضيف عليهم القليل من الحليب واخفقهم مع بعض كتير منيح، ورح ارجع اوضع البيض على جنب. بطبق تاني عندي حوالي تقريبا كوبين من الدقيق المتعدد الاستعمالات اللي رح ضيف عليه ملح وفلفل اسود مطحون. بطبق تالت رح ضيف البقسماط أو بما يعرف بالبريد كرامز أو فتات الخبز المحمص. وأنا كمان بحب استعمل القليل من البانكو الياباني. البانكو هو مثل البقسماط بس بيعطي قرمشة كتير حلوة للدجاج لما رح نقلي. طبعا البانكو شي اختياري. وراح اضيف ربع كوب من جبنة البرمجان المبروشة، ملعقة صغيرة من الملح، نصف ملعقة من بودرة البصل، بودرة الثوم، بابريكا والأوريغانو. كل هول الإضافات يلي عم نضيفهم على البقسماط رح يعطي للدجاج نكهة وطعمة وريحة كتير طيبة لما رح نقلي. رح ابتدي بشرائح الاسكالوب يلي كمان بهرتن وملحتن كتير منيح. عم غطن بالطحين وبرجع بعدين بغطس كل شريحة من الدجاج داخل خليط البيض، وبعدين بوضعن داخل خليط البقسماط الرائع يلي ريحته وطعمته كتير طيبة. لازم اتأكد انه البقسماط عم بيغطي قطعة الدجاج من كل الجوانب. هيدا الشي كتير مهم، وخاصة بقطع الدجاج المحشية مثل الكوردون بلو والتشيكن كياف، لأنه البقسماط حيعمل مثل نوع من العازل ويمنع خروج الحشوة لبرا. فلازم نتأكد انه قطع الدجاج عم نغطيها كليا وتماما بالبقسماط، وهيدي عملية جدا جدا مهمة. خلطة هيدي البقسماط فيكن تستعملوها لأنواع كتيرة تانية بدكن تعملوها بريدنج أو بانيه، مثل مثلا القريدس أو اللحمة أو حتى السمك. داخل مقلاية غميقة رح أوضع كمية 500 ملي تقريبا من الزيت النباتي، وبعرف انه الزيت حمي بإضافة حبة صغيرة من الخبز أو عندي هون البانكو، وهيك ببين عندي انه الزيت صار جاهز انه أوضع فيه حبات الدجاج. طبعا لازم النار تكون عالية منشان الزيت يحمى بسرعة، ولكن بما انه الكوردون بلو والكياف شوي سماك لازم ننتبه انه نخفف النار شوي منشان الزيت ما كتير يحمى ويحرق الدجاج قبل ما يستوي كليا من جوا. وشوفوا معي هاللون الرائع الذهبي الجميل يلي حصلنا عليه لقطع الدجاج. طبعا اذا ملاحظين الحشوة ما طلعت لبرا، رح استخرج قطع الدجاج من الزيت ووضعهم على محارم منشان تشرب الزيت الزايد. والآن حان موعد الحقيقة، ورح نقطع مع بعض أول قطعة من الدجاج واللي هي التشيكن كوردون بلو. شوفوا كيف الجبنة بعد داخل قطعة الدجاج وما خسرناها أبدا وما طلعت لبرا، والتشيكن كياف نفس الطريقة نفس الموضوع. رح تشوفوا انه الزبدة دايبة تماما داخل سطر الدجاج والحشوة الرائعة واللون الأخضر الجميل. أما الإسكالوب أو التشيكن بانيه أو بما يعرف بأسامي تانية غيرها طبعا غني عن التعريف والشرح، بشوفوا معها اللون الذهبي الرائع والقوام المقرمش. بتمنى تكون طريقتي السريعة والبسيطة بتحضير الكوردون بلو الكياف والاسكالوب عجبتكم، وفعلا بتمنى انكم تجربوها عن قريب. اذا بعدكم ما اشتركتوا بالشانل ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، وانا برجع بشوفكم بفيديو جديد.